على سلامتكم. اليوم 27 باش نعملو كسكسي كالعادة. حطينا اللحم، الحمص، زيت وبصل râpé، والبصل من بعد لحقته مع الفلفل عجين والفاحات، فلفل أكحل، كركم، شوية تبل وكروية. باش نلحق الخضرة زيادة، كل شي باش يطيب مع بعضه، بطاطا وبصل. فوحنا الكسكسي شوية ملح وزيت زيتونة وماء، بثبثناه بالكدا، خليناه يشرب وحطيناه يتفور. هوني السلطة المشوية قاعدين نشويو فيها، والسلطة الخضراء زادا حضرت، فقوس، خس وطماطم. السلطة المشوية بعد ما رحيتها حطيتها تستقطر، مهم ياسر تستقطر باش تجيكم بنينة، خاطر الماء هذه التفويرة الأولى الماء ما يخليهاش بنينة. التفويرة الأولى سقيتها بالمرقة كيما نعملوا الشوربة المفورة. هوني باش نعمل بريك الدنوني، خديت نفس الكيلة اللي تشوفوا فيها بالزيت زيتونة، سميد أحرج، سميد أرطب، وفارينة مع مغرفة قهوة معبية، ملح. باش نبسس بالزيت زيتونة، تنجموا تبسوا بالزيت زيتونة وزبدة. هيك اهو نلم بالماء ونقعد نتبع بشوية بشوية، نصب بشوية باش ما يغدرنيش السميد، خاطر انا ما نعرفش عليه السميد يشرب ولا لا. بالقطرة ما تعجنوش، لموا لماء باش يجيكم مهشوش من بعد. هيك اهو يلزمها تكون طرية، خاطر باش ترتحوها شوية السميد يزيد يشرب. اذا كان لاحظتوا اللي هو شرب برشا زيدوا شوية ماء من بعد. هوني الجرينين فلفل بالملح. وهنا عندي لحم مفروم دجاج، مع شوية لوز effilé، هذيك حشوه البريك الدنوني. تحبوا تزيدوا جبن ملح، تحبوا معدنوس، تحبوا تعملوه بالبقري، كيف ما تحبوا. انا اللحم عملت له شوية بصل شوية زيت، شيحته من الماء بالكدا بالكدا، خاطر الحشوه ما يلزمهاش تبدا فيها الماء، ونخليوه لين يبرد. سقينا الكسكسي سايي طاب. السلطة المشويه استقطرت بالكدا، شوف قداش ما هبطت. هيك هون نفوحوها ملح وتابل وكروية، شوية زيت زيتونة موزوزة، خاطر الفلفل موزوز انا انت في وسطها زيت زيتونة وزيدوا من بعد، وزينوا كيف ما تحبوا. باش نشكل البريك الدنوني نحل بالقلقال العجينة. حسيت ال pâte ماهيش مطاوعتني في القالب هذا، مرة نعمل بالقالب مرة بلاش، ما تحبش تخرج لي بسهولة. وليت جبت صحفة بالفارينة، نحط شوية فارينة في ال moule، وبعد هاكا العجينة في الفارينة، ومن بعد نحطها سهلت لي الحق. sinon اطويو بيديكم وظفروها ظفران العجينة ساهلة. قليت البريك الدنوني في زيت غارق، هذه كانت النتيجة. شربة البارح، سخناها مع الكسكسي، قدموا كيف ما تحبوا. والحمد لله الذي أطعمنا هذا الطعام من غير حول منا ولا قوة. شهية طيبة، في الأمان، و bye bye.